واش راني ندير في رايكم؟ انا نغرسو في الزيتون الزبوج. ماذا بكم تغرسوا الزيتون رقيق، الزبوج رقيق تغرسوه، تنحيوا له اللحمة نتاعو، même تاع السنه. تاع السنة. نحيتو نتايا. نحيتو السنة. راني مع مراد. نحيتو. كي كانوا يقولوا لنا بلي لازم تغرس تاع العام اللي فات. لا. ما كانش منها. نحي السنة ونص السنه. وسيتو نتايا. سيينا العام اللي فات. هاو carré كيما هذا فيه 3 مترات على 2.5 مترات. حقا بالكم الفارة دار فيا الحالة الفار المرة اللي فاتت في باتنا. هذا لازم تغطيوه، sinon يجي الفار ياكلو. باش غطيتو المرة اللي فاتت باش ما كلاش الفار؟ ال grillage، ديروا. بال grillage. ديروا ال grillage. ديروا ال grillage ما تدخلش الطومبه تاكلو، sinon تكملوا. ومن بعد واش يدير؟ الزرع غطيه بال bâche هذا، غطيه وزيد غطيه مليح، حطه فوق direct باش ينوض به التمثيل. ومن بعد خليو واش ال bâche نديرو؟ ما تنحيش. هاو ال sachet هذا فارغ نوجدوه بجهه. هذه carré برك 3 مترات على 2 مترات تجيب 100,000 باذن الله. تخيلوا خير كبيرة بالتجربة تسيتها. تجربه العام اللي فات لا. باش تنوض واحد 20 يوم. 20 يوم الشهر تبدا تطل. وقتاش نبداو نحيوها حنا؟ واحد شهر ونص كاك. لا، هي تطل برك سمانه، دير زوج ورقات تنحى. تسمى نقول واحد شهر، شهر و10 ايام، شهر ونص maximum، مع دير زوج ورقات تنحيها منها هكا، تكون هكذا تنحيها تبيكيها لهنا في ال sachet هذا يكون عندك واجد وانت تحصلت. بصح عندكم هذاك تاع عين صالح في سميه جربوع ولا جاكم جربوع؟ لا، انا خاطي، انا 100,000 يفطر بها يديسر بها في ليلة واحده. انا خاطي جربوع، ما عندكمش هنايا. ما كاش هذاك. جربوع واعرة هذه، طوبات واعرين ثاني. ما لازم ندير لهم ال grillage هكا. ال grillage يتغطى بالدوار عليه بال grillage. المفيد carré تاع 3 مترات ونص على زوج ونص تقدر تجيب بها 100,000 شجيره، تغرسها في الغابة هكا. وكم شفتوا الشجرة تاع الغابة هذه كيما هذه تولي هك فيها حتى 2 متر تاع القطر، شجرة مباركة الزيتون، وتقدر تلقمها، تقدر تدير بها تلقمها على حسب النوع اللي تحبه نتايا. سهلة مهله. سهل. خويا مراد يا يدي ربي مصحف يجازيك. اسمح لي. ما انا اسمح لي، الله يبارك فيك، على بالي شتي، الله يبارك. خضرة باذن الله.